واحد الليلة في باريس جاي داخل عمري للبار، مريا عمري كي مداري، حتى تلاقيتها par hasard، شافتني عينيها دمعات وعنقتني بزوج يدين، تبعت الشراكي كانت. انا مزيان، والله الا مزيان، تبارك الله عليكم. عندي البار هنا يا سي ادوي. واش الهضرة اللي كنعاودوا اليوم كنعاودوها غدا؟ ادوي، قال لك اش خاص العريان؟ قال لك خاصني خاتم. امولاي، اش هاد الزبل هذا اللي كديروا فيه؟ انت زعما ما بغيتيش الهضرة ديالي، ما بغيتيش تسمع منها. ادوي، الناس خدامين مدبرين على راسهم وانت جاي عليا تريك الشمكاره هنا. جيب لي الاساتذة والمعلمين. ادوي، والله ما اسكت اسكت، خليني نكمل الهضرة ديالي واسمعني تبكيك، ما تسمعني تضحكك. السلام، سميتني السايكو 24 عام، 24 عام د القهرة وكنزيد غا في الهام. ما لقيت راحتي في المدرسة، ما لقيتها في الكوان اللي باقي جالس فيك، كنطاح فيك كنموت غا بالسم. في كل الليلة نطيح في نفس الخطأ وكنقول في نفسي غامر حالة وطامع فيها تدوز، طامع فيها تفوت بالزطلة وفاني ذاك كدوب باش نسال القوة الزايدة في هاد السيريود. هاد la vie دايزة ألم ونفسي ناقصة حنان، والوقت جابت لي درية وعتاب الأمان. الحب وسط العدم زاد في ذنوب وشاف الغرام، دقة دقة وغاب شوية نسينا وعد الأمان. دازت الوقت شوية طاحت ليا بين يديا، قلت ليه في الدوخة شوية بدات شقية. رجعت لبيتي كاع ما مسوق كان كمي غالهية. الشهر الأول شهر الثاني قالوا عندي بنية، الصدمة جات قوية تي على والديا، كاع أحلامي اللي كنت ناسي راه عاد بانوا ليا. الدنيا زربات عليا، الدنيا دارت بيا، راه باغي نعلق وانا حاصل حتى صباع رجليا. ما عليا ما بيا، ظلمنا وحدة صدقنا ظلمنا جوج، ولك بدا مشوية الواقع ديالنا ما كيرحمش. la faute ديالها ولا ديالي ولا ديالنا بجوج، la faute ديالنا اللي بيناتنا ولا القساد الروج. شكون فينا الضحية، انا نمشي ولا البنية؟ الروح اللي ما ليها والو نبدا في وسط الشهوة، غتقول لي بابا بابا ديب وماما راحية. تلاقينا مني كل فينا حياته بيدو فروة، بابا بغى يذوق الحلوة والام ناقصات تقوى. ردينا الواقع شي جلسنا بجوج، راكم عارفين.